C'est vrai, la lumière. الشيرات ماشي مضوي الحالة. واه ديري لي ساعات انا حي نحط عليها قابصه ولا هذيك قابصه هذيك. واه معليش ندير. ثقيل ثقيل، نعطيك. حبسي حبسي. خلاص خلاص خلاص. ندير حياتي معليش. حطيه من الداخل، بسم الله، حطيه من الداخل. صاي معليش معليش، c'est pas grave، معليش. خافي لا يطول. كنت عيطتي لها هي عايشه. سيكولو كيما قلت لك الطوموبيل تاع ندمح بيها والله هي. غادي نولي ندير ماكياج تاعي صوفي كي ندير live تقابلني. شتي جالك. آه. سلمك، صحة عشاكم. كي راكم الشيرات؟ كي عشيتو؟ كي راكم؟ اخباركم؟ Bonsoir، بصحتكم. بارطاجوا لي ال live شيرات، اليوم max de partage، الله يرضي عليكم، max de partage les filles. كي راكم دايرين؟ ما بغيت ندير لكم live عشية ما كنتش قاعدة البنات. اليوم راني من الصباح جري من وجري من جري من، كنت نجي على صوالحي على كواعطي، الله غالب ما قعدتش. غدوه ان شاء الله ندير لكم live في الحانوت ان شاء الله. هذا وين كملت البنات. Merci pour les cœurs، merci pour les j'aime et merci pour le partage. ما نقولش كيما اللي راكي دايرته كاين في la boutique، والله ما على بالي عمري. Normalement باقي لي واحد زوج حبيبات ولا ثلاثة. ميرا عمري توحشتك بزاف. ام يوسف ميرسي، راكي شابه بصحتك، يسلمك. عزه نقصي. سلام عمري حبيبتي، جيت عندك اختي. بصح جيتي عندي عمري؟ والله ما على بالي حبيبه. Alors les filles، بارطاجوا لنا live الله يرضي عليكم. أه؟ شكون سنابي؟ سنابي ها؟ ايه واه ايه، بغيتي ما بغيتيش تبدي، انا قلت نقرا عايشه. لا كاين. ها. نحطوا لها حامل، كلوا مادام راه حامل. اليوم انا عرضتنا نفيسة. ها. بارك عليها. اليوم عرضتنا نفيسة اليوم. حي خلي امينه دير لك la présentation، امينه خير مني. راكي شابه، يسلمك حبيبتي. Les couleurs te وا les couleurs تاع la robe. بصح اليوم راني rose ال rose بال bleu حبيبتي، وراني لابسه صابويه دشن تاعي الشيرات. اليوم دشنت صابويه اللي لابساته، شوفوا وخري وخري عندكم. راني مدشنه sabot. Alors les filles، شوفوا البنات، اليوم راني عند، je suis chez ma tante، ma tante نفيسة، هي خالتي الصغيرة وخليفة الأم والخالة الحنينة، ومنها صاحبتي ومنها خالتي ومنها أختي. ها كبرنا في رحبة، ها مانيش نكذب، كبرنا في رحبة. يا تبر هدي قليت ما ديش هادو مي كانت هذا قلت لك صايب شفتني في ال live. اليوم راني عند ma tante شيرات، هذه خت ما وراهي حاله on va dire un petit restaurant شيرات. هي بروحها طيابه ماهره، وكما قلت لكم انا خالاتي كاع يطيبوا ما شاء الله، ودارت un petit commerce، الله يجعل ان شاء الله ربي يبارك لها وان شاء الله هو يكون معاها، هي وبنياتها ما شاء الله، عندها بنيات كبارات ما شاء الله. واليوم عرضتنا باش نشوفوا الاخر، parce que علاه خدمتي نفيسة؟ خدمتي كاع شهر رمضان، خدمت كاع شهر رمضان شيرات. شوفوا السفه، المتوم، البرقوق، الحريره، البوراك، les bricks، les salades، في رمضان دارت à emporter هكا. عندها la livraison les filles، وعندها اللي تجيب اللي زعما يجوا هنايا، جاو les clients هنا تاعها يدو à emporter. D'accord les filles؟ الله ان شاء الله عمري، ميرسي ماما سجود، ربي يقدرها ان شاء الله يا ربي. طيابه الشيرات ما بركوكس، الجمعة ان شاء الله رانا دايرينه نهار الجمعة ان شاء الله. انت ثاني عندك phobie كيفي تاعي منهم. نهار الجمعة ان شاء الله غادي ان شاء الله حبيبه غادي نديرو بركوكس، نديرو صداقه وتشوفوا عندها دير واحد البركوكس ما شاء الله. قالت لكم اللي بغيتو هي، parce que كتخدم في les salles des fêtes شيرات، كتخدم في les salles des fêtes traiteuse. Voilà، راكم عارفين ماشي كيما واحد يخدم لايمت شوية مسكينه، ودارت هذه وحدها تخدم مع بنياتها وماكله ما شاء الله شيات. C'est pas parce que انا كون عينين في الاول ما نجيش نقول لكم بلي c'est ma tante، انا نقول راني دايرة بارطاجيت معاكم ولا، بصح du moment que c'est ma tante، bien sûr ما غاديش نخلي خالتي ونروح عند ناس واحد اخرين ونشهد انا على ماكله خالتي ملي كنت صغيره. صافي، هي ربتني، هي ربتني وانا ربيت بناتها. Voilà، هذه هي الشيرات. Alors وين رانا جايين؟ رانا déjà رانا مجمعين هنايا à table، رانا نقرعوا في حبيبتنا تجي. واه، عندكم ديالتنا les escalopes، صاي بعد كملتي les briques، la salade. شاكي دايرة هذيك كفته ب la sauce بوراك، قالت لك بوراك سيليما. هذا c'est les boulettes de viande. راني مع امينه حبيبتي. Très bon. في رمضان ما جيتش عندها خديجة parce que ما كانش على بالي بلي راهي دايرة حبيبه، وتما تامي جات عندي الحانوت خبرتني. اما انا في رمضان ماذا بيا، في رمضان كلالي دراهمي غير. Bon، هاكم تشوفوا هنا، c'est petit، c'est propre et tout. رانا هنا مجمعين، ما بقاش نوري لكم les visages تاعهم، c'est très propre. ويضحكوا عليا الشيرات. رانا في ال pépinière البنات، pépinière هنايا عند الجامعه. Alors كي غادي نعطي لكم شيرات ال rond-point تاع pépinière، le rond-point تاع pépinière، ديروا ال rond-point تاع الاخر وتروحوا مور هاد الباطيمات، كاين هنا جامعه تاع التكنولوجيا. ها راهي، راكم تشوفوا فيها الشيرات، ها راهي جامعه، ها راهي، ها هي الجامعه. تدخلي مع الجامعة à droite، à droite، ورانا هنايا. ها ولا المحل تاعها، restaurant، ها ولا لالا نفيسه، لالا نفيسه. Voilà، cuisine algérienne pour tous vos événements. Numéro de téléphone راني درتها لكم في le titre. شيرات، بارطاجونا ال live. وين جاي؟ راني نوري عمري، راني نوري. شوفوا الشيرات، la robe اللي راكي لابستها عجبتني، كاين عمري في الحانوت. Je confirme، ماكلتها propre نتاع الدار exactement. هي ça fait longtemps ma chérie خالتي طيب في العراس، راكم عارفين les salles des fêtes مسكينه عياوه ولا ويحرتو كل شيء. قالت لك انا نمد رهماتي وندير هاد le petit un petit هكا محل. هاي راه même هنا راهي حاطت لكم كاع les menus كاع. C'est propre، c'est petit، c'est pas assez grand، بصح دير la livraison شيرات. وما تكوني تجيك la livraison تاعك ولا تكوني ب l'auto حبيبه، ارواحي دير le plat تاعك من directement من عندها. صاي شيرات، راني حطيت لكم ال numéro de téléphone تاعها في le titre. Voilà، ساهله ماهله. هيا لهنايا الشيرات. معليش خويا، تسمح لي، الله يحفظك. Le rond-point تاع ال pépinière هنايا، d'ailleurs ma belle-sœur elle habite juste à côté. هنايا le rond-point تاع pépinière، غادي ديروا ال rond-point الشيرات وتدخلوا، ما تروحوش مع boulevard des Lions، boulevard des Lions ما تروحوش معاه، دورو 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 في l'arrière. ها راهي الجامعه، جامعه تاع التكنولوجيا. اللي ما تعرفش تعيط لها تقول هاني عند الجامعه. درتو une page؟ نفيسة عندها une page، دخلي la page تاعك، عطيني تشوفي نوريها لهم. Pépinière تاع وهران ولا تاع مستغانم؟ لا عمري، يعني في وهران عمري، راني في عندي، قلت لك انا في وهران وانا نموت على مستغانم. ها حوجينا على كلمة مستغانم، واش داروا فيا؟ بصح دارتها فيا غير واحد الشوشولوكو سموها ساجيس، راني بلوكيتها من la page. شوشولوكو مسكينه ومنضرت، نضرت وعاودتها وفهمتها وقلتها، قلت جدي زايد في سيدي علي وافتخر بالفانتات وناس مستغانم، بصح جدي وبويا زايد في الحمري، حمراوه عمري، اللي ما بغاش يدير 10 ويقرص. Voilà ميرا، نحبك ديري الطاقة الايجابيه. يسلمك عمي، ربي يخليك. المهم هذه هي الشيره، تكوني عيانه حبيبتي، تكوني ماشي باغية ديري حشاك، تكوني مطيزه. هاي لك la page. هاي الشيرات la page تاعها، هاي لا هاي لا البنات la page تاعها. Attendez تشوفوا هكا يتبان غاية صوفي. بعد شوية تليفون. هكا. الو. ديروا هاي capture d'écran، مش عارفه، je pense que ما يتبان غاية ولا. هاي كيتبان. هكا راهي تبان. Voilà، هاي الشيرات la page عند l'université تاع لوستو exactement حبيبه. من الجامعة يجوا ياكلوا هنا direct. والله العظيم. Voilà، c'est bon les filles، ايا ديروا هاي capture d'écran. هذه هي الشيرات الجامعة والدورو. تكوني عايه حبيبتي، تكون عندك قصعه، تكون عندك فاتحه، تكون عندك، parce que عندها اللي تخدم معاهم. فهمتوا؟ قارعوا الحاج يفوت. عندها شي AADL، واه AADL، bien sûr AADL. شوفوا، عندها par exemple تكونوا vacances شيرات، تكوني vacances هنايا في البلاد، راني نهضر على les immigrés، وتبغي ديري كيما نقولوا حنا عرضه شيرات، تكوني vacances عمري وتبغي ديري عرضه هنايا هنا à Oran وتكوني عيانه ولا تكوني ماشي الاخر، ما تبغيش تخرجيهم un restaurant برا، عيطي لها في التليفون la veille، قولي لها شنو باغي ندير، باغي ندير حريره، باغي ندير متوم، باغي ندير بركوكس، باغي ندير طعام، باغي ندير hors d'œuvre بالبوراك، اللي تبغيه، اللي تبغيه نتيا ديري la commande تاعك عندها la journée قبل الاخر، وهي روحي ديها منا. وحلت شيرات راهي في pépinière AADL، راهي باينه. سلمك عمري، ربي يخليك، ميرسي ام ياسين ومرحبا بك عندها تاني. هي الشيرات اللي قلت لكم عليها خالتي، اللي كي مرضت خالتي يمينه ولات تدير هي المقروط في بلاصتها، هي دير les gâteaux معجبين الاخر، بصح les gâteaux دروك ما راهيش دير، راكم عارفين بنياتها كبروا ما شاء الله، خدامه خالتي على وليداتها من بكري، من بكري خدامه على وليداتها. خفيف تاع كل، ان شاء الله حبيبه ان شاء الله. توحشتك، توحشت بركوكس. justement غادي نديرها نهار الجمعه، دير واحد بركوكس بالتعمير نهار الجمعة ان شاء الله، غادي دايرته صدقه على ميمتي ان شاء الله. هاد الجمعة راني دايرته، قلت لها تي ديريه لي نجو ناكلوه كاع حنايا، راني عارضه عايشه، راني عارضه كاع الشيرات حباباتي يجوا ياكلوه معايا. ها les sandwichs، واه اما لا جاو فاديمه، même les sandwichs شيرات راهي غير حدا، واه même les sandwichs شيرات ديرها. عاودي حطي la page تاعها، ال live غادي يقعد مسجل حبيبتي، ال live غادي يقعد مسجل. je suis belle عمري، راني لابسه une robe حبيبتي، شوفوا شفتني شابه، دشت ال sabot تاعي، ها شوفوا عايشه كي تغير مني راهي تشوف فيا. ها اختي شابه عمري، شابه وعايشة ما تبغيش وتغير مني، ها يا ربي. ها شيرات اللي عجبتها هاد la robe، راني جايبه حبيبات منها في الحانوت. Merci pour pas. Bien sûr ma chérie. شوفي انا je partage tout ce qui est bien معاكم شيرات، والله العظيم c'est pas زعما une publicité ولا نبغي نبارطاجي. d'ailleurs ال restaurant اللي كاينه فيه هذاك اللحم تاع المردوم قالوا لي وين هذاك جاي في العقيد، انا ça me dérange pas، pourtant خلصنا بدراهم كلشي، mais نبارطاجي معاكم، y a pas de problème. بصح انايا هذه خالتي ونعرف طيابها، وعندي فاميلتي يتبعوني، وعندي حبابها. محمد خساني كان يجي في رمضان. نفيسة جا عندك خساني في رمضان، خساني سفيان حماشه كاع يجوا ياكلوا عندها، شيخ واهب اختي كاع كانوا ياكلوا قبل الزين. نفيسة خالتي ماشي زعما قلت لكم اختي وخالتي. واه مغنيه بن عبد الله la page، oui تي شابه وحلوه. يسلمك عمري. فاطمة عندكم، فاطمة راهي دايرة les boucles عندكم. وهيكي شابه بنتوتي دابا، شوفوا la robe ما شاء الله ما شاء الله. واختي اليوم انا بال doré، انا وبنتي oui je valide. يسلمك، نجي عندك ميرا ناكل برك. ارواحي حبيبتي نهار الجمعة ان شاء الله غادي نديره. نفيسة نديروه الجمعة ياك؟ الحد راكي libre. حيات ما ديري معاها قازه. لا لا راني دايرة صداقه ماشي من عندك. انا شيرات تجوا نهار الحد تاكلوا بالكوكس، ها مالكي غير تنقر الشيء ديال العزوج خلصنا ربي علينا. واه انا لا لا راه برد الحال، انا يعني عايشه تاكلي بالكوكس، تاكلي بالكوكس عندك الشيرات البريك علامة. غادي نولي كيما فازو. شوفي الداخل، شوفي الداخل. شكون تعايرني؟ شوفي الداخل كيما عمرها. واو في الماس. علامة شيرات. هادو غادي نطلعهم piquant ولا ماشي؟ لفرنسا. les immigrés حباباتي كاين بدعيات شابين راهم طالعين ما شاء الله. قلت لها ديري شوية جلاليب، سمحتي جلاليب ما جابولهاش. هذه la nouvelle collection اذا ما دخلتش. سوريا والله مرحبا بك حبيبتي. قالتي الحد، قالتي الجمعة مانيش قاعدة. la robe ام تا سيمانه نبيعهم حبيبتي. شو ولا la doublure مانيش مسكره. voilà ديريها وديري كيما راكي. سوف ميرسي خويا، bon appétit. دوري نولي لهم اللور. دوري من اللور، شوفي كي شابه، لبسوها حجابيات و civilisées. حجاب شويه. لا، يديروا لها les manchettes. وين؟ ماشي كاع. ايه، يديروا لها les manchettes الحجابيات هكا، ويديروا لها روحي جيبيه. تحتها. بصح. يديروا داخل les manchettes ويديروا الفولاره بعد مستوره. Les manches مثلا هنا ماشي demi-manche، c'est trois quarts. les هذه manchettes يديروا لها. ايه، les manchettes صح، واه، ils peuvent، oui، mais elle est pas assez longue là. عمري حبيت حابة جيب شنو قلتي عمري يا محمد؟ الى الحب والعشق، ربي يحفظك، يسلمك حبيبه. خاصك غير هو غير راجل فازو. لا معليش اختي، والعو بصح على بالك مازال تدير شعري خاصني نلمع، مازال تدير في les briques يا تبرادي. ça y est، كلينا وشبعنا وشبعنا les briques. والله ما قعد باش ندير لكم ال live، دوك ندير لكم ال live. سلمك عزه، الله يحفظك. سموه لاله نفيسة شيرات، لاله نفيسة pépinière تاع ADL لوستو وهران. هذه la page تاعك. pépinière ADL، تدخلوا معاها. شو راكم غادي الجامعه، جامعه التكنولوجيا، عند الجامعة en face، تدخلي مع ديك la ruelle، غير تشوفي الجامعة تدخلوا، راه غير تما لاله نفيسه. لا حبيبه، لا، maman et fille لا. هاي. هاي لا. Capturez. كي تباني normal، تباني ولا ما تبانيش؟ انا في الاردن، مش راح يشوفوني. ها كاع تباني normal. ديروا capture les filles. هاي la page تاعها وهاي le restaurant لالا نفيسة. راكم تشوفوا غاية البنات. درت la page. شكون هادي؟ شكون؟ عطيتك هذيك لا تدخل تشوفي هادو. هذيك هي دعوة الشر راكبتهم وربي راه يخلص فيهم غير خبوله وختها. ها هو الحليف ولا والسيليمات والاخر. مونتي لكم لها عن ميرا. قلبي الكاميرا فيه وين نقلب؟ تم باش يشوفوا الماكلة. La page، باش يشوفوا la page. مقلوب تليفون، عطيني شوفي دخلتي عندها؟ راني جيعانه. مالي la sauce. تقعدي ديري في ال live. نموت على الاسكالوب. كي تقلبي تقلبي. سلمك كيتا. Voilà. Attends, est-ce que... Voilà. هكا. Ouais. Ça y est. هات ديروا capture. Si تاكل اسكالوب نفيسة. كاين واه كاين. روحي طاطا، روحي عند طاطا فاطمة، assieds-toi. هاي قربت لكم la cam، هاي صوفي قربت لكم la cam. سلام. Présente le restaurant. Franchement, c'est bon. ها؟ C'est un restaurant en fait rapide. تحبوا تاكلوا حاجة rapide ولا تحبوا تاكلوا حاجة وراهم les Algérois تاعي. انا درت لكم présentation les Algérois qui présentent. صالو صالو، هيا روح هيا présenter. En fait, c'est un restaurant تاكلوا rapide ولا تاكلوا حاجة traditionnelle، تجوا لهنا، c'est très rapide، c'est propre. مرحبا. Très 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 bon. Très bon نفيسة طيب. Même حاجة مليحة، très propre. هذه الحاجة اللي نفيسة من بكري طيب، من بكري طيب. مرحبا بكم، كان جيتوا اليوم تتلاقاوها. اه oui. ميرا اختي، نتمنى نتلاقاك، نحبك بزاف. ان شاء الله عمري، مرحبا بك. اروحوا هنايا تشوفونا. ودير la livraison سيدو. كون نديرو بركوكس هنا وهران قاعدة تلم علينا عايشه، خربت بركوكس عندنا نفيسة الحد غادي نديره. وين تروحي عايشه؟ لا لا، ما تخافيش. ميرا المساعدة، يسلمك حبيبه، ربي يخليك. Cœur blanc، ميرا هرمون السعاده. يسلمك عمري، merci merci ليكي، ميرسي، الله يحفظكم ان شاء الله. غادي نخلي le live enregistré حبيبه، ça y est، دخلي وشوفي وين رانا. ADL pépinière، تروحي مع الجامعة وتدخلي. لالا نفيسه، لالا نفيسه. Ça y est les filles، البنات، نخليكم نروح نتعشى، رانا جماعه. نخلي ال live مسجل، وبالك من بعد ان شاء الله الا دخلت الدار بكري نديرو un live في رحبه، sinon غدوه ان شاء الله نوري لكم les robes، parce que قبيلة كي حطيت la story سقسيتوني على la robe. راني جايبه منها ماشي بزاف شيرات في الحانوت، elle est disponible هاد la couleur، c'est une taille unique. نقول لكم مرحبا بكم والملقى من بعد. صحة عشاكم et merci pour le partage.